مرحبا وسهلا بالغزالات ديالي وبالكتاكيت اللي كيتبعوني. معكم اسماء حمدوني، طبيبتكم العامه بمدينه بوجدور. دونك اليوم غنتكلموا ان شاء الله على الموضوع ديال السعال والدم. يعني الانسان اللي كيكحب اولا تيكح، وفاش كيكحب تيخرج منه من فمه ولا من نيفو مع هذوك الافرازات كيخرج الدم. اول رساله: ممنوع منعا كليا ناخذ الدواء. علاش؟ لانه الدم هو عباره عن جرس او ناقوس ديال واحد الخطر، خاصنا نعرفوا علاش خرج من الدم. غادي نعطيكم واحد الامثله بسيطه، ماشي كلشي، غنعطيكم غير واحد الامراض باش ما نخلعكمش، وانتم غادي تكتشفوا الخطر ديال اخذ الدواء بدون وصفه طبيه. لنفرض واحد الانسان مثلا جا عندي عنده الدم تيخرج له مع الافرازات من نيفو، يكحب تيقول لك انا ضربني البرد كذا، خرج لي شويه ديال الدم من نيفي. مزيان. الا قلت لكم ان كاين واحد الانواع ديال السرطانات تيكونوا في الانف، ولا واحد النوع ديال الحساسيه، ولا واحد النوع ديال الالتهاب تيكون في الانف، اولا بعد نوبات الانسان تتكون دخلت له شي حاجه نيفو وبقات لمده طويله حتى ناض عليها اللحم وبقات تما مخبيه بالسنوات، واش ما كتلاحظوش انه من الخطر تاخذ واحد الدواء وانت عندك واحد الحبوبه في النيف ديالك؟ هذا المثال الاول. المثال الثاني هو القرجوطه. القرجوطه الناس اللي تيكبيو الكارو تيكون عندهم واحد الالتهاب، وهذاك الالتهاب تيعرضهم لامراض اخرى، شي نوبه ندويو عليها، منها السرطانات ومنها امراض اخرى. الناس اللي كتكون كتغوت بزاف بحال الاساتذه، بحال الامهات، بحال الناس اللي الحلق ديالهم تيخدموا به بزاف، او اللي تيغني وما ما تيكونش كيمشي لواحد الكونسيرفاتوار يدرب فيه، فهو تيأذي الحنجره ديالو ويقدر يدير التهاب، ويقدر الالتهاب يركب عليه مرض ثاني. دونك الا خرج الدم خصنا نشوفوا الحالات ديال هذاك الحلق ديالك كيفاش داير، والا كنعرضوك للخطر. واخا تعالج فاش تاخذ الدواء انت كتعرض راسك للخطر. كاينين امراض اخرى بحال سرطان ديال الرئه، بحال السل اللي تيكون في الرئه وفي الشعابي. كاين الناس اللي مسكن عندهم الماء في الرئه وما عارفينهاش، دونك خروج الدم مع الافرازات هو واحد الفرصه ذهبيه باش اننا نكتشفوا شنو عندنا لداخل بفحص بسيط بالسناطه وبالخبره ديال الطبيب. من غير هاد الامراض كاين امراض ديال القلب اللي كتخرج الدم، دونك خاصنا ضروري نشوف القلب كيفاش داير. وكاينين امراض اللي تيكونوا في الجهاز الهضمي وتيبانوا بالدم، بحال مثلا الانسان اللي عنده التهاب ولا عنده الحموضه ديال المعده كتوصل لواحد الدرجه كبيره حتى كطيب هذاك الطريق ديال الماكله، او لا الناس اللي عندهم مشكل ديال تشمع الكبد ولا عندهم مشكل ديال ارتفاع الضغط في العروق ديال الكبده وعاد امراض اخرى. دونك الله يجازيكم بخير، ما تاخذوش الدواء بدون وصفه طبيه.